خصوصا انتم الشباب اريد نكون واعين، لا ننخدع ببعض الاشكالات والشبهات اللي يقولونها. لا، عندنا الخير كله وعندنا الحضاره كلها. قد بعض السيئين اللي يتصدون لمواقع المسؤوليه مع الاسف ويعطون صوره سيئه عن المتدينين، وهم ليسوا متدينين. لو كانوا متدينين ذول اللي بالحكم وامثاله لكان اشتغلوا عدل، لأن الدين يأمرهم بخدمة الناس. فهاي أحيانا هذا تدين كاذب، ما نقدر نقول أن عموم المتدينين هكذا. فهاي لا تأثر علينا بعض الممارسات السلبية، هاي مسؤول عنها أصحابها، هم ناس سيئون حتى لو ادعوا الدين. هذا كله خداع، هذا كله يريدون يخدعونا ويبعدونا عن ديننا. لازم نكون حذرين وواعين. بالعكس الدين يأمر بكل خير. اقرأ القرآن شوف بماذا يأمرك الدين. واحدة من الآيات ما أدى قرآن كله. إن الله يأمر بماذا؟ بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. شاشتي بعد هذا الله يأمر به وهذا اللي يأمر به. إن الله مع من وقل في آية أخرى إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ايش تردون بعد أكثر أوصى متدين؟ هذا المتدين. يبقى كم واحد متدين سيء باسم الدين يسيء التصرف حتى لو لابس أمامه، شنو قيمتها؟ لا ننخدع بذنب ولا إثم. كل شريحة اجتماعية بها سيئين. الأطباء مثلا ما بيهم سيئين؟ بيهم. تقول كل الأطباء سيئين؟ ما لك حق. مهندسين ما بي سيئين؟ بي. تقدر تقول كل المهندسين سيئين؟ لا. هذول الرافعين شعار الإسلام بهم سيئين. هذا ما المفروض أنه نعمم القضية الدين وإلى آخره. لا، هذا كله خداع. هذا